هاي، انا رضوى. هنتعلم ازاي النهارده نعمل الروتين الصباحي. اول حاجه هنستخدمها هو انا بستخدم جارنيه اللي هو الميك اب ريموفر، عشان لو اي دهون زياده في وشي بعد ما صحيت من النوم او اي بواقي ميك اب او اي حاجه اقدر اشيلها كويس. هجيب قطنتين كده زي دول، واحط شويه من الجارنيه هنا شويه وهنا شويه، وهمسح كل وشي برقبتي كده من اول المناخير اللي هي فيها ممكن احس فيها دهون كتير. الحركات بتاعتي اللي انا بسحب بيها القطنه تبقى لفوق عشان العضلات بتاعت وشي ما يظهرش فيها تجاعيد او خطوط رفيعه من كتر ما انا بنزلها لتحت كده. وهي عند منطقه الرقبه، لان دي اهم منطقه احنا بننساها، ودي اهم منطقه هي اللي بيبان فيها الخطوط او الكرمشه بتاعت السن. كده انا مسحت وشي. الخطوه الثانيه ان انا هغسل وشي بالغسول. انا بستخدم الفاتيكا الغسول دوت. ثالث خطوه هعملها في ايفا، براند ايفا منزل حاجه اسمها كولاجين امبول. كولاجين امبول ده تستخدميها يوم او يوم لا. ده المفروض ان هو وظيفته ان هو بينشط. احنا تحت البشره عندنا في ماده اسمها ماده الكولاجين اللي هي مسؤوله عن الخطوط دي. مع السن او مع الروتين بنستخدمه غلط، بنفقد كل فتره في وشنا بنفقد الماده دي. فده بيساعدنا ان احنا بتحطي الماده دي فبتمتصها البشره، فبعد ما بتمتصها بتنشط الكولاجين اللي هو جوه بشرتنا اللي هو فقدناه بسبب عوامل كتير. انا كده اخدت الامبول. هي الامبول بتبقى عامله زي كده، وبعدين انا بفتحها بقوم واخده شويه على ايدي اللي هم على الصوابع دي، بوزعها على وشي اللي هم المناطق اللي انا حاسه فيها خطوط زي دول، اللي هم المنطقه اللي حوالين البق وعند الرقبه. والحركات بتاعتي ان انا بشد العضله لفوق او بشد وشي، وكل البشره بتاعتي بشدها لفوق ما بنزلهاش لتحت، لان انا كده بعملها بطريقه غلط. كده بعمل زي مساج للماده اللي تحت بشرتي، بس الماده اللي بره دي بتساعدني ان هي تدخل البشره وتساعد الماده انها تتنشط كده. دي بتحطيها يوم بعد يوم، ما بتحطهاش كل يوم. وبعدين عندي الاي كريم اللي هو الكريم بتاع العين، محيط العين. باخد شويه بحطهم دول. اكتر صوابع ضعيفه في الايدين لازم نستخدمهم عشان منطقه العين دي اكتر منطقه حساسه. بنحط كده نقط فوق عند العظمه اللي هي تحت الحاجب، ونفس الحاجه هنا. انا بستخدم ايفا برضو، براند ايفا للعين، عشان فيه ماده الكولاجين. وده لكل سن، هما منزلين 30 فوق سن 30 وفوق سن 50. بعدين بقوم موزعه كل الكريم اللي انا حطيته على العين بطبطبه كده، بس ما بعملهاش بطريقه عنف عشان دي اكتر منطقه حساسه في وشنا كده. وبعد ما بخلص خالص بقوم عامله عكس الاتجاهات كده كده خلصت منطقة العين. في عندي برضو من برودكت ايفا حاجة اسمها التونر ده اهم حاجة، اهم خطوة احنا بننساها، عشان دي بتقفلك المسام اللي انت نضفتيها والمسام اللي انت عايزاها تفضل يعني مقفولة عشان ما تدخلش فيها اي رواسب تاني او اي ميك اب تاني. هعمل التونر ده، هاخد برضو قطنة وهعمل على ايدي، اعمل على بشرتي كلها. وهنا فوق منطقة الرقبة لفوق كده. اخر حاجة هستخدمها في الكريم اللي هو المرطب بتاع النهاري. باخد
شوية صغيرين بتاع برودكت ايفا برضو بستخدمه اهو. ده النهاري، في منه الليلي، هنتكلم في فيديو تاني عن الروتين الليلي. عند اللي هي المنطقة اللي فيها الخطوط، وانا بعمل استخدم اللي هما صوابعي دي عشان دول عضلاتهم ضعيفة فمبقاش بشد في الوش، بحركات دائرية، واخد البشرة لفوق. نفس الحاجة عند قرطي كده. وباقي الكريم اللي انا بنزله باخد رقبتي، منطقة رقبتي كلها على فوق بالحركات اللي هي برفع كأني برفع العضلة عشان تشد، عشان الوش يرجع تاني. شدة الوش اللي انا بفقدها على مدار السن وعلى مدار الروتين الغلط اللي ممكن اكون بعمله. واخر حاجة برضو انا بستخدم اللابيلو. لابيلو دي اللي هي زبدة الكاكاو للشفايف، عشان الشفايف لما تيجي تحطي الروج ما تبقاش بتعمل خطوط تحت الروج، فتبقى عندك طريقة ان انت بترطبي البشرة. هو ده الغرض منها، ان احنا نرطب البشرة عشان لما نيجي نستخدم بيز ميك اب او حاجة لازم نبقى البشرة عندنا رطبة. لو انت نازلة الصبح انا هستخدم الصن بلوك، ده حاجة اساسية لاي حد عشان بيحمي بشرتنا من اشعة الشمس، عشان دي بتزود لنا خطوط البشرة وبتزود لنا البورز بتاعت المسام بتاعتنا، ممكن تبقى مفتوحة او مكان الحبوب. فاحنا دلوقتي هستخدم البايوديرما. البايوديرما دوت تانتنج، يعني معناه ان هو فيه نسبة فاونديشن عشان تبقى اتقل من هو الشفاف. هاخد شوية منه كده ووزع على وشي. هتعمل لنا طبقة دي كمان ممكن نستخدمها، اتكلم في فيديو تاني، للصبح كبيز او كاساس من غير ما نستخدم الفاونديشن، عشان لو عندك اي عيوب في بشرتك ممكن تداريها شويه كده. كده انا حطيته عند العين والفوق لحد شعري، زي كأني بحط طبقة زي طبقة الفاونديشن، ورقبتي وبقي، الخطوط اللي هي عند البق عند الرقبة، نفس طريقة الحركات بتاعة الايد، عشان انا كده قلت برفع عضلة وشي، انشط مادة الكولاجين فيها. واي حد عايز يحط ميك اب بعدها هو حر، عايز ينزل كده، بس اهم حاجة الصن بلوك يتحط في الشمس عشان الحفاظ على بشرتنا. وكده اكون خلصت الفيديو. لو عجبكم ياريت تشوفوا بقية فيديوهاتي عن السكين كير. باي باي.